السلام عليكم، كي دايرين الاخوان؟ كلشي مزيان؟ هاني كما كتشوفوا معايا هنايا عندنا الماكينة ديال HTC. كما كتشوفوا عندنا فيها العرض زوين اليوم، في واحد الثمن زوين بزاف. يعني نشوفوا بعدا الماكينة كيفاش دايرة ونشوفوا شنو كيجي معاها على بركة الله. والاخر الفيديو راه عندنا واحد ثلاثة الناس غيربحوا معنا واحد ثلاثة الجوائز. معايا الفيديو حتى الاخر. ال HTC ال AT 128، نشوفوا شنو كيجي معاها. اليوم راه فيها عرض زوين، فيها ثمن جد مناسب. كما كتشوفوا الماكينة ديالنا هي هذه، كاينه الماكينة هي كما كتشوفوا ما شاء الله تبارك الله. كيجي معها سميتو ال chargeur ديالها والمشيطه وهاد القريعه ديال الزيت. كما كتشوف هاد الزيت هذه اللي ما كيعرفهاش، يعني الزيت ديال الماكينة هذه ماشي الزيت ديال زيت العود. وكيجيو مع المشاطين بطبيعة الحال، المشاطين من رقم من 1 2 3 4، 4 المشاطي. هذه راه ممكن تحسي بها حتى يعني الوجه بحال الزغبه الصغير، وتحسني بها حتى الراس. وغتشوفوا معنا التجربة، غنديروا معنا واحد التجربة هنايا نحسنوا الابتسامة. بسم الله على بركة الله. نحاولوا نديروا لها كما كتشوفوا، يعني اي ماكينة شريتيها ضروري دير ليها يعني الزيت. هنا جوج نقيطات ديال الزيت اولا ثلاثة قبل ما تخدم بها، وضروري تشارجيها من طبيعة الحال. يعني تشارجيها واحد تقريبا واحد ساعتين ديال الماكينة تقريبا. اما ال charge الاول هو اللي تيكون مهم باش يبقى ال batterie مزيان. نبداو على بركة الله. دابا تاع الحلاقة واخا يسمعوا الحلاقة، يسمحوا لينا الحلاقة راه دخلنا اليوم ال domaine ديالهم. بسم الله. اسامة اش من احسن بغيتي؟ فرماجه. نسمات هواك لها أرجو تحيا وتعيش لها المهج، ما الناس سوى قوم عرفوك وغيرهم همج همج، دخلوا فقراء إلى الدنيا وكما دخلوا منها خرجوا، دخلوا فقراء إلى الدنيا وكما دخلوا منها خرجوا، قوم فعلوا خيرا فعلوا، قوم فعلوا خيرا فعلوا، وعلى درج العليا ترجوا، نسمات هواك لها أرجو تحيا وتعيش لها المهج، ما الناس سوى قوم عرفوك وغيرهم همج همج، يا مدعيا لطريقهم باذر فطريقك منعرج، تهوى المولى وتنام الليل، تهوى المولى وتنام الليل، العمر كذا فعل سميج، نسمات هواك لها أرجو تحيا وتعيش لها المهج، ما الناس سوى قوم عرفوك وغيرهم همج همج، شربوا بكؤوس تفكرهم من صرف هواك وما مزجوا، شربوا بكؤوس تفكرهم من صرف هواك. والنتيجة هي هذه. فهموا المعنى فهم معنا. بالنسبة للثمن الاخوات، كما كتشوفوا، بالنسبة للثمن ديالها درنا ثمن جد مناسب. هذه راه كنا كنبيعوها ب 100 120 درهم، اليوم الثمن ديالها 75 درهم. هذا راه العرض ديال 3 ايام، باش ما يجلس شي واحد عاوتاني تيفوت العرض يقول لك راه حسب لي الثمن ديال الثمن 75 درهم. هذا غير عرض 75 درهم. كما كتشوفوا راه حسنا بها الدري دابا وباقي فيها ال charge تبارك الله، يعني ما كاين احسن من هذوك، من هاد الصغار هادو. هادو راه ماشي بحال الانسان اللي بغا يديباني بهم. اما بالنسبة للماكينه ديال الصلاح هي هذه كتصبر في ال charge. وكاين الحلاقة كما كتشوفوا راه مازال كاينين الحلاقة اللي عندهم مثلا هذه راه كيخدموا بها نيت. محبتنا سار العشاق ولنلجوا، فمتى بوصالك يا أملي؟ فمتى بوصالك يا أملي؟ ألحان الحب، ألحان الحب، ألحان الحب.